السلام عليكم، مرحبا بكم مع فلوق جديد. ان شاء الله غادي نصور لكم منطقه فين كنسكن، منطقه جد رائعه ومناظر خلابه، منطقه جبليه. منطقه ريميني اللي في الحدود ديال مع الجمهوريه ديال سان مارينو. منطقه جد رائعه مخلطه، فيها كاين الجبال وكاين حتى البحر حتى هو. منطقه جد رائعه، نتمنى ان شاء الله يكون كيبان لكم شويه. مناظر جد خلابه ما شاء الله. لعشاق الجبال هنا مناظر ما شاء الله، يعني مزيج